خد طيب. خد طب هتحلها ازاي طيب؟ طب خد طيب. ده خد، ده احنا لسه بنسخن بس، اصبر كده الله يبارك لك بس. معناش فيست وهلمت. ده ويلي. ده الكلام شكله فيه كلام. يا تربون بوش يا تربون يا جدعان، اصبروا بقى اصبروا، احنا لسه بنسخن يا جدعان. هموت دلوقتي وهنصيح وهنعمل كل حاجه، اصبر. مستعجلين؟ انتوا مستعجلين؟ ايه ده يا نهار ابيض؟ ده اللي هنا ده عمل ده ايه ده؟ ده عمل ايه هنا ده؟ اصبروا يا جدعان اصبروا، هنعمل كل حاجه دلوقتي. كل اللي نفسك فيها هتلاقيه عند الترب. رعب موجود، درعمه مفيش اكتر منها، توسونات موجود، ضحك حتته، ستوري بتاعته. ها نفسك في ايه؟ انت نفسك قاعدين ثانيه. لا احنا كده تمام. استنى يا جدعان. خلاص خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. وده اول جيم يا جدعان. مش هبوش. ايه ده؟ ايه الاصوات ده يا جدعان؟ ايه الاصوات دي كلها يا جدعان؟ ايه ده؟ في حد هنا كمان؟ ايه؟ لا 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 لا. اللوت ده يا جدعان، الحاجات الحلوه دي. يلا الله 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 الله. في رجل هنا، في رجل هنا يا جدعان. يخرب بيت الرعب. نعم. ده ايه ده يا اسطى ده؟ ده ايه ده يا اسطى؟ الله يبارك. ايه ده يا اسطى ده؟ ده بالاحساس ده بقى ولا ايه بقى؟ استنى بقى يا جدعان بقى، استنى لحظه كده بقى يا جدعان بقى، ثانيه بس عشان نشوف الدنيا بتقول ايه. استنى بس عشان الكلام شكله فيه كلام واحنا لسه ايه. انا مش متفائل. لا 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 مش متفائل لا. في ايه؟ هو في ايه؟ مثال سيء. عز رجالة الله مثال سيء. تمثال لا يقتضى به. مثال للقنبرة والقرف. والتمثال سيء وربنا مثال سيء. اقسم بالله مثال سيء لا يقتضى به. ولا انصح اي شاب ان هو يعني استغفر الله العظيم يا رب على المثال السيء. انت مش محترم. انت انسان مش محترم على فكرة. ولا عمرك هتتعلم الاحترام عشان تكمبر كده وتفاجئني كده. تمثال سيء. صدق بالله قول لا اله الا الله. قبل ما اطلع اللايف استنى بس عشان افهمك. انا مت ماشي اهو. قبل ما اطلع اللايف يا جدعان، تمام، انا لاعب بتاع 4 ايام كاملين او 5 ايام اللعبه ما انفصلتش. يعني قبل ما اطلع اللايف هتصدقوني صح؟